مهزلة، من مهازل القدر أمم تقودها قطر. يا سلام يا سلام. يعني بدنا نحكي شيء عن جامعة الدول العربية، عبارة عن دكانة بريطانية أو حانوت تبيع لوازم دفن الموتى، تابوت وقطنة بالطيز وإبرة تحنيط، يعني كفن بدكم اياه. جامعة الدول العربية وحمد تبع قطر، هيدا هو كعب الصرماية، شفتوه هيدا؟ هيدا على رقبة حمد. منيح هيك؟ اليوم بمناسبة عيد ميلادي و كانوا الشباب عم يعيدوني، اتصلوا فيي من استراليا قالوا لي سمينا عائلة سورية سمت ابنها مصلح، وعائلة تانية من ليبيا من ورفلة سمت ابنها مصلح، وهيدا فخر لإلي. شو بدي نحن الخوف وهيدا كله كسرناه، يعني تخطيناه. مش انتم بدك تدعموا عصابات مسلحة تيجي تقتل العالم وتدمر الاوطان؟ اي قانون انتم عم تحكوا فيه؟ بيقول لي عم تسب جامعة الدول العربية ولا عم تسب مؤسسة ولا منظمة؟ بدي اقول له بس تصير هذه المنظمة بخدمة العرب اللي حاملة اسمهم، ساعتها نحن بنحترمها وما بنعود نسب لها. بس كل ما هي مؤسسة لخدمة بني صهيون، سرميتي أشرف منها، وجامعة الدول العربية وسرميتي سوا، ومجالس الانتقالية وسرميتي سوا، وحمد وكعب الصرمية، وأنا المواطن العربي مصلح سري الدين اللبناني ماني خايف لكم، طز فيكم طز. وهيدي سوريا. وقالكم العقيد القذافي البطل اللي كان يفهمكم على قد اللي كان يبهدلكم سيدكم وتاج راسكم. الكم قد تندمون يوم لا ينفع الندم. مين بده يفهم؟ زمن رويبضة الكذاب هلا بده يقودنا حمد الحمار، حمد البغل بده يقودنا الجيفة، هبد بن جيفة بن ليفة الخرا بده يقودنا، هو بده يتحكم بالدول العربية. قد قرد اسود هيدا، هيدا شفته بأدغال افريقيا حدا بيتف عليه هيدا المنيوب. اول شغلة للشباب السوري، لنفهمكم شو عم يصير بالضبط. امبارح بمنطقة بالشام، ومن اسبوع حصلت بمشروع دمر جزيرة العاشرة، خرج شي 18 شخص، منهم من المنطقة ومنهم من برات المنطقة، ومعروفين بالسوابق هول الاشخاص. بلحظات الله اكبر الله اكبر مثبت للنظام، 2 كاميرات عم بتصورهم من ورا، 3 دقايق واختفوا. لكن اتصلوا الاهالي بالشرطة، كان ما عادش في منهم حدا. الاهالي سبوا لهم وكانوا بده يرشقوهم بالمي او رشقوهم بالمي، ما بعرف شو اللي صار، ولكن هيدا اللي صار واختفوا. من عشية تظاهرات تعم الشام. بحي الميدان 10 اوباش طلعوا من فترة شي اسبوع او اكثر، عيطوا صيحوا كبروا صوروا على التليفون، دقيقتين هربوا. هاي هي التظاهرات بسوريا، وهو هن قرطة خريجي الحبوسة اللي بده يعملوا يقلبوا النظام بسوريا. ومجلس الامن وجامعة الدول العربية، جامعة الصرامة العتيقة، بدها تجتمع وتتآمر على سوريا كرمال هول المجموعة. يعني حذرناكم من ليبيا ما اقتنعتوا انه هودي اقلية بده يحكموا البلد، ما بيصير الموضوع، يعني ما حدا بيقبل فيه. رجعنا جينا للمشهد السوري، قبل منه المشهد العراقي، وما كان يغلط معمر القذافي سيدكم لما كان يبهدلكم ويقلكم ما بيجمعنا الا هيدي القاعة وجيكم الدور. لما كان يبهدلكم كان يعرفكم انكم انتم جبناء، كلكم اجبن من بعض، كلكم خونة. بهدلكم. ولما الله يرحم صدام حسين ورجال صدام حسين والبعث العراقي اللي شواربهم كانوا يرعبوا الارض بالجامعة العربية، لما يقلكم يا كويتي ويا سعودي خسئت اخرس يا تشد. وانتو كلاب، فعلا انتو كلاب. كل الرجال تتآمروا عليه، كل دولة عربية، كل دولة عربية ممانعة بدكم تتآمروا عليها. شو عملتوا انتم؟ شو انجازاتكم؟ شو انجازات الجامعة، جامعة الدول العربية اللي اسستها بريطانيا؟ شو انجازاتها؟ تخلي عن القضية الفلسطينية، تدمير لبنان، تدمير الصومال، قسم السودان، تدمير العراق، تدمير ليبيا، تدمير اليمن، وبالموازاة مجلس دول تعاون الحمير. يعني في عندنا مجلس دول تعاون الحمير بميل وجامعة دول بميل. وقت اللي هن بده يجي يتمنيكوا بيجوا على جامعة الدول العربية بيحسبوا علينا صوت النذل رجال، ولما هن بده يحفظوا حقوقهم بيروحوا على جامعة الدول العربية، على جامعة مجلس تعاون الحمير ليصوتوا انه اليمن ما تدخل بمجلس تعاون الحمير، ومشان يدخلوا المغرب والاردن. يا سلام. بالنسبة لملك المغرب اللي سارق الثروة السمكية والفوسفات وعامل احداث هو ابوه بالريف المغربي وبيسافروا باحداث الحسيمة ما صار لها فترة هون، وسيدي افني وغيرها من القمع ومن من التنكيل بالشعب المغربي. وعلى اتصال انا بالمعارضة المغربية علنا بفرنسا موجودة. الديمقراطية منتشرة. يا سلام، مغرب زوين، واو زوين المغرب، بخير وعلى خير. سوريا لا، ديمقراطية بقى تنتشر. يا حبيبي بدي فهمكم شغلة، خلي الكل يحط صرماية براسه. يا خونة، يا أوباش، يا أندال. أنا كنت كمصلح فايدين بتمنى حارب مع صدام حسين بنفس الخندق، ومع معمر القذافي بنفس الخندق، ننتصر أو نموت. وهلا حنحارب مع سوريا. واللي بدي اقوله يا خونة اللي عم تبيعوا الدول العربية بس لتضلكم متمسكين بالكراسي، يا ممالك العار، يا خونة، ما رح تزمطوا، يعني ما رح تنجوا من القصة. ذات الوقت اللي بدنا نقوله، هيدي سوريا، هاي سوريا يا حبيبي. كان بشار الأسد مش عمل جمهورية أفلاطون، ولكن الحركة التصحيحية هي عملت سوريا. ولنفهمكم شغلة، لو أنه بشار الأسد بده يتنحى الشعب السوري ما بيقبل. هاي واحد. وهلا لأنكم انتم الأمريكان وراكم والصهاينة أمروكم بالجزمة، لأنه أسيادكم هن وراكبين على رقبتكم، قالوا لكم بدنا نشيل بشار، وانتم بتقولوا تداول السلطة وهيدي جمهورية منا مملكة. بتمنى يحولوها لمملكة أنا، ولكن بدها جمهورية تداول السلطة، مش بكيفكم انتم تداول السلطة أبدا، مش على كيفكم انتم، على كيف كم أخو شرموطة جاي مأتمر بأمر الخارج تاريخه وسخ جاي بده يغير النظام السوري. لا، يعني نحن ما بنقبل، مش بناخذ تعليماتنا منكم، بس انتم تحطونا انتم بتشيلونا، نحن ما حدا بيعطينا تعليمات. هلا بشار الاسد ما راح يطلع من السلطه ولو زلزلتوها، يعني تقتلونا كلنا فيكم مرحبا، في منازله مثل ما دعا صدام حسين دعا لبوش الكلب قال له تعال نزلني بالسيف هون. ليش لا تيجي تقصف بالطيران ومغطينك الدول العربيه الخونه؟ اما نقول الغطا اللي يجي يقتل مليونين عراقي لبوش. ولا القرد اوباما، هيدا القرد الاسود الكلب هيدا اللي تعشمنا فيه على اساسه اسمر بيشبهنا، طلع اخو شرموطه اكثر من الكلب الجربان هيداك الاصفر بوش. اذا فيكم تقتلونا كلنا سوا وهي ديمقراطيتكم، اهلا وسهلا فيكم. شوفوا انتم نوعية المعارضة ان كنا بليبيا ولا جنس الاخلاق ما في عندها، لا بالصفحات ولا بتهديداتها ولا هيك. بدي لكم تهديداتكم وكعب صرميتي، وكل واحد ماشي بهيدي الطريق واللي مو مصلح فريدين قرر يمشي بهيدي الطريق وحط دمه على كفه، منه سائل عنكم، لا سائل عن اللي بدعكم واللي جابكم واللي بعتكم يا منايك. ما حيطلع من امركم شيء. بدنا تتحول حرب شوارع، تتحول، بدنا تتحول حرب صواريخ، تتحول، بدنا نلعن عرض المنطقة كلها سوا نشعلها من فكرة أبيها. يعني شو بعد فيه؟ راحت سوريا شو فيه؟ فهمونا انتم شو فيه؟ إذا بتروح سوريا شو بعد فيه؟ أكلتوا كيوما أكلتوا الحصان الأبيض، ولكن هون بدك تاكلوا شحاطة على رقبتكم. مش شيتين؟ شحطها دايريه، داير الزور شحطها 56 على رقبة دين ام اللي جابكم. هذا اللي بوعدكم فيه، يعني اكثر من هيك ما في وعدكم. شباب العربي كله يخرج للساحات، للميادين، يخرج لاوكار قطر كلها سوا، ما بقى بدها تخاذل. الارحام العربية النظيفة اللي ما اختلط دمها بدماء المستعمرين لازم يظهروا ابنائها هلا. ما بيصير نكون ديوثين كلنا سوا، ما بيصير يكون عندنا هالعار هيدا وهاللامبالاة، ما بيصير الموضوع هيدا، كلنا لازم نظهر. خلينا نحاصر قطر اعلاميا وسياسيا، وما بدنا سفارات تمثيل لقطر. اللي بده يعمل قطر جيفارا الثاني خليه يعمله، واللي بده يعمله خلافه امام المسلمين خليه يعمله. نحن جوز موزة ما بدنا اياه وما بنقبل فيه، واللي بده يزعل يزعل، واللي بده يناطر سواح سياحة جنسية وسياحة ما بعرف شو من كم قلعوت ما بدنا اياهم. هودي بيجوا بيعطونا درهمين وبيحرقوا لنا البلد، ما بدنا اياهم. 34 سنة لبنان يعاني منهم، ما بدنا اياهم. معلش دفعنا الثمن عن كل العرب، وهلا حندفعه من جديد. نوعدكم لتضلكم تضحكوا علينا انتو، الله ما قالها. يعني مين انتو؟ من انتم؟ من انتم يا شداد الافات؟ مجموعة من القطط والفئران تنقز من زنقة إلى زنقة ومن شارع إلى شارع. بس هي والله أكثر من هيك ما في. شو عندكم انتم؟ تجوا بتفوتوا من هون، تخشوا من هون، بتعملوا هون، بتخربوا هون، بتهربوا. بيجي شو عملتوا؟ ما عملتوا شيء. حرقتوا دين ليبيا الأخضر واليابس، وشيوخ الكفر المنايك هول المنحطين، هول شيوخ الخرا، شيوخ الخرا هول دجاجلة، شيوخ البترو خرائي، بترو دولار، بترو كيماوي، اللي عم يحرقوا دم المسلمين، اللي عم يحرقوا دم العرب، اللي عم يزندقوا شعار الله أكبر، كله جاي الدور. ما عدا يخاف على سرمايتنا العتيقة، والسرماية اللي رفعنا لهم إياها بالأول على رقبتهم رح تضل على رقبتهم، لأنهم خونة، خونة. كل يوم حننتقم.